On continue pour la question suivante. La question suivante, c'est calculer la fiche de stock des produits P et Q. Donc l'entreprise qui fait la fabrication des produits, ما غاديش تجيو غادي تبيعوهم. ضروري خاصهم يدخلوا للستوك. Donc l'étape suivante, c'est la fiche de stock des produits P et la fiche de stock des produits Q. إذا كان عندنا un seul produit, donc غادي نديرو une seule fiche de stock. كان عندنا 4 produits, غادي نديرو 4 fiches de stock et ainsi de suite. Alors on va commencer par le produit P. Vous avez ici donc toujours le stock initial, les entrées, les sorties et le stock final. هاد les informations ديال le stock initial في كنلقاوها خاصنا نرجعوا les informations ديال les stocks اللي عندكم في le début ديال les exercices. Donc خاصنا نرجعوا نشوفوا les informations ديال les stocks. Donc voilà les stocks. Donc ما كتهمناش ديال M ما كتهمناش ديال N. Donc كيهمونا les stocks ديال les produits P حيت حنا بغينا نحسبوا دابا la fiche de stock ديال les produits P. Donc بالنسبة le stock de produits P, le stock initial, c'est 800 unités à 157,3 dirhams par unité. يعني غادي ناخذ في la quantité 800, le prix unitaire 157,3. Donc voilà 800 157,3 كنحسبوا le montant 125 840. بالنسبة لهاد les entrées, donc toujours هاد لي زونطري راه كيكونوا ديجا حسبناهم في ليليمون بريسيدون. شنو هي اخر حاجه درناها قبل ما نديروا هاد لا فيش دو ستوك؟ اخر حاجه درناها ولا اخر حاجه حسبناها هي لو كو دو برودكسيون ديال لو برودوي بي ولو برودوي كيو. دونك حنا بغينا نديروا لا فيش ديال بي, دونك غادي نرجعوا لو كو دو برودكسيون ديال بي. شحال لقينا في لو كو دو برودكسيون ديال بي؟ هي هاد لا ديرنيير لين هي 1160.36 ولقينا 160360 في لو مونطون. كنجي كندير لهنا كوبي كول كنكتبوا 1160.36 161360 في لو مونطون. من بعد كنحسبوا لا الصوم 125840 زائد 160360 تعطينا 286200 وكنحسبوا لا الصوم ديال لا كونتيتي 800 زائد 1000 هي 1800. وبقى لينا هاد لو كوينيتير ولا داك لو كوميب اللي ديجا عطانا في لو ديبي ديال لو كور. كناخذوا لو مونطون نقسم على لا كونتيتي كتعطينا 159. هاد لا لين اللي لقينا هنا ندير لها كوبي كولي هنا 1800 159 و 286200. وهاد 159 اللي لقينا غندير لها كوبي كولي هنا فهاد لي زيليمون كاملين. يعني شنو بقى لي نحسب لي سورتي وبقى لي نحسب لو ستوك فينال. ديما كنبداو بهاد لي سورتي. في هاد الحاله عندكم لي سورتي كنطرحوا لا كيسيون علاش عندنا لا سورتي وعلاش غادي نخرجوا لو برودوي بي من لو ستوك. لونتربريز صابت لنا لو برودوي بي وحطاتو في لو ستوك. علاش غتخرجوا من لو ستوك؟ واش باش بغات تعاود تصاوب به شي حاجه؟ لا, خرجته من لو ستوك باش انها تبيعو. يعني فين غادي نلقاو هاد لي زانفورماسيون ديال لي سورتي نلقاوهم في لي فونت. ديجا كتبتها لكم هنايا. دونك هاد لي سورتي دونك ديما لي برودوي فيني كيخرجوا من لي ستوك. هاد لي سورتي ديما كنلقاو هاد لي زانفورماسيون في لي فونت. لونتربريز شحال بغات تبيع لينا في لو برودوي بي؟ غادي نرجعوا لو ديبي ديال l'exercice, غادي نقراو les informations ديال les ventes. Vente du mois, produit P, c'est 1500 unités à 165 dirhams par unité. L'entreprise بغات تبيع لنا 1500 ديال P و 1300 ديال Q. دونك حنا غناخدو هاد 1500 ديال P ولكن ما كيهمنيش هاد 150 درهم. هاد 165 درهم هادي راه ديال لو بري دو فونت. ما كيهمنيش لو بري دو فونت. بغيت نعرف غير لا كونتيتي produite et la quantité vendue. بغات تبيع 1500. دونك غادي نرجع les sorties, donc غادي نرجع pour P. les ventes بغات تبيع لينا 1500 وديجا هاد 159 راه هي حسبناها راه كندير لها كوبي كولي غتعطينا 238500. بقى لينا لو ستوك فينال. دونك لو ستوك فينال سي فاسيل ا كالكولي. راه كناخذوا لو توتال موا لي سورتي 1800 ناقص 1500 هي 300. 286 1200 ناقص 238500 هي 47700. إلا جينا دابا pour le produit Q, c'est la même chose. Donc غادي نقلبوا في le stock initial. Donc le stock initial, entrée, sortie et stock final. Le stock initial غادي نقلبوا في le début ديال l'exercice. غادي نلقاو les informations relatives au stock. Donc déjà عندنا هنا stock de produit Q, c'est 300 unités à 204,16 dirhams par unité. يعني في le stock الاول ديال le produit Q عندنا واحد le stock initial ديال 300 la quantité. والثمن ديال كل unité هي 204.16. دونك غادي نرجع لا فيش دو ستوك ديال كي هي هادي. كنكتب لا كونتيتي ديك 300 ولو كونيتير 206.16
وكنحسب لو مونطون لا كونتيتي فوا لو بري يونيتير او بيان لو كو يونيتير. بالنسبه لي زونطري سي لا ميم شوز، هاد لي زونطري راه كيكونوا ديجا محسوبين في لو كو دو برودكسيون ديال كو. غنرجعوا لاخر حاجه حسبناها ديال لو كو دو برودكسيون بور لو برودوي كو، هي هادي. شحال لقينا في لو كو دو برودكسيون دو برودوي فيني كو؟ لقينا في لا كونتيتي 1200 لو كو يونيتير 198.96. دونك غادي نجي لهنا في لي زونطري غادي ندير كوبي كولي لهاد لا لين كامله 1200 198.96 و لا صوم 238,752. من بعد كنحسب لو توتال 61248 زائد 238,752 هي 300,000، وهنا 300 زائد 1200 هي 1500، وهاد لو كوينيتير هو لو مونطون على لا كونتيتي، وهاد لا لين هادي كندير لها كوبي كولي. لا ميم شوز لي سورتي هما لي فونت، يعني علاش خرجنا لي برودوي كو من لي ستوك باش نبيعوهم، يعني غادي نمشيو لي زانفورماسيون ديال لي فون. دونك ديجا شفنا بان لونتربريز بغات تبيع 1300 من لي برودوي كو، دونك ديجا هاد 200 اللي حسبنا هنا راه كنديرو لها كوبي كولي هنا وكنحسبوا لو مونطون 1300 في 200 هي 260,000. بقى لينا لو ستوك فينال، لو ستوك فينال كناخذوا لو توتال موان لي سورتي 1500 ناقص 1300 هي 200، وهنا 300,000 ناقص 260,000 هي 40,000. من بعد ملي كنحسبوا لا فيش دو ستوك ديال لي برودوي فيني كيبقى لنا دو زيلام، كيبقى لنا لو كو دو روفيان و لو ريزولطا اناليتيك. الوغ بالنسبه لو كو دو روفيان بور بي، الوغ بور لو برودوي بي كيفاش كنحسبوا داك لو كو دو روفيان؟ لو كو دو روفيان راه هو لو كو دو برودكسيون دي برودوي فوندو موان لي فري دو ديستريبيسيون. هاد لو كو دو برودكسيون دي برودوي فوندو فين كنلقاوهم؟ حتى هما راه كنرجعوا لاخر حاجه درناها بالنسبه لبي. شنو هي اخر حاجه درناها بالنسبه لبي؟ هي لا فيش دو ستوك، هي هادي. هاد لو كو دو برودكسيون دي برودوي فوندو فين كنلقاوهم؟ راه كنلقاوهم في لي سورتي، يعني هاد لي سورتي هادو هاد لا لين هادي كندير لها كوبي كولي في لا كونتيتي 1500 لو بري نيتير 159 لو مونطون 238,500. بقات لينا دابا لي فري دو ديستريبيسيون. هاد لي فري دو ديستريبيسيون كيفاش غادي نحسبوهم؟ غادي نرجعوا لداك لو طابلو ديالنا الاول دي ريبارتيسيون دي شارج انديريكت، غنقراو لي زانفورماسيون ديال لا ديستريبيسيون. شنو عندكم هنا؟ سي 100 درهم دو شيفر دافير، 100 درهم دو شيفر دافير. وديجا حنا حسبنا لو شيفر دافير قلنا بان سي لونسومبل دي فونت، كناخذوا 1500 مضروبه في 565 زائد 1300 مضروبه في 220 كلشي كنقسموا على 100 وعطاتنا 5335. هاد 5335 راه ديال بي وديال كو. الوغ كو حنا بغينا نحسبوا غير لو شيفر دافير ديال بي بوحده، يعني اش غنديروا؟ عندك هنا 100 درهم دو شيفر دافير غادي نديروا 1500 مضروبه في 165، وحيت عندنا 100 درهم غنقسموها على 100. وبالنسبه لبي بالنسبه لو برودوي كو الا بغينا نحسبوا لو كو دو روفيان حتى هي غناخذوا 1300 مضروبه في 220 نقسموها على 100، لان هاد 5335 راه ديالهم بجوج، راه 1500 في 165 زائد 1300 في 220 مقسومه على 100. دونك شنو غادي نديرو؟ دونك غادي نرجعوا لو كو دو روفيان بور بي. دونك ديجا درت لي كالكول. هاد 2475 كيفاش لقيناه؟ سي 100 درهم دو شيفر دافير دو بي. هاد بي لو شيفر دافير دونك ديجا لا كونتيتي فوا لو بري دو فونت 1500 في 165 غادي نقسموه على 100 حيت عندنا 100 درهم دو شيفر دافير تعطينا 2475 هي اللي كسبناه. منين جاتنا هاد 4؟ هاد 4 راه هو داك لو كو دونيتي دوف اللي ديجا حسبنا في لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. ها هي دي هاد 4 اللي عندنا هنا هي اللي غادي نديرو. دونك فوالا ونحسبوا لو مونطون ومن بعد نحسبوا لو كو دو روفيان. الوغ بالنسبه لو كو دو روفيان كنديروا لا سوم ديال لو مونطون لا كونتيتي لا كنشوفوا شحال بغينا نبيعوا من لا كونتيتي ديال لو برودوي بي. بغينا نبيعوا 1500 كنكتبوا هنا 1500 وبقى لنا لو كونيتا كنديروا لو مونطون على لا كونتيتي عطاتنا 165.6. غنديروا لا ميم شوز بالنسبه لو برودوي كو. الوغ بالنسبه لو برودوي كو بغينا نحسبوا لو كو دو روفيان كنرجعوا لو كو دو برودكسيون دي برودوي فوندو. هاد لو كو دو برودكسيون دي برودوي فوندو رغم اللي كنلقاو في لا سورتي ديال لا فيش دو ستوك. دونك كنرجعوا لا فيش دو ستوك ديال لو برودوي كو. لا سورتي هي دي 1300 ولو كوينيتير 200. دونك 1300 لو كوينيتير 200 هي هذيك. دونك لو مونطون 260,000. بالنسبه لي فري دو ديستريبيسيون حتى هما راه كنحسبوا 100 درهم دو شيفر دافير. كنحسبوا لو شيفر دافير وكنقسموا على 100. لو شيفر دافير هي 1300 مضروبه في 220
مقسومة على 100 كنلقاو 2860. إلا جمعنا 2860 زائد 2475 نلقاو ديك 5335 اللي عندنا في لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت، وغنضربو في هاد 4. هاد 4 راه ديال لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. دونك كنلقاو 11440. بالنسبه لو كو دو ريفيان غادي نجمعو لو مونطون هاد لا سوم ولا كونتيتي شحال بغينا نبيعو من لو برودوي كيو، بغينا نبيعو 1300. دونك كناخدو لو مونطون على لا كونتيتي تعطينا 208.8. وبقى لينا لو ريزولتا اناليتيك لو ديرني élément. دونك لو ريزولتا اناليتيك سي فاسيل ا كالكولي. كناخدو لو بري دو فونت موان لو كو دو ريفيان كنلقاو لو ريزولتا اناليتيك. الوغ بور لو برودوي بي عندنا هنا لا كونتيتي شحال بغينا نبيعو 1500. شحال هو لو بري دو فونت هو 165، يعني لو مونطون ولا لو بري دو فونت هو 247500 لا كونتيتي فوا لو بري دو فونت. وبالنسبه لو كو دو ريفيان راه ديجا حسبناه. دونك ديما كنرجعوا لاخر حاجه درناها. بالنسبه لو برودوي بي ديجا حسبنا لو كو دو ريفيان شحال لقينا فيه، لقينا في لا كونتيتي 1500. بالنسبه لو بري يونيتير لقينا 165.6. دونك كنعاود نكتبها هنا وكنحسبوا لو مونطون. من بعد كنحسبوا لو ريزولتا اناليتيك. دونك لو ريزولتا اناليتيك دونك لا كونتيتي 1500 بالنسبه لو مونطون كنديروا لو بري دو فونت موان لو كو دو ريفيان كنلقاو هنا موان 900. دونك هنا ما حسبتش هاد لو كو يونيتير ولا لو بري يونيتير ماشي مشكل، بغيتو تحسبوا حسبوهم بغيتوش ما تحسبوش. اللي كيهمنا هو حنا هاد لو ريزولتا هذا باش كنعرفوا واش l'entreprise a dégagé un bénéfice ou bien l'entreprise a dégagé une perte. Alors pour l'entreprise, il y a une perte pour le produit P de 900. بالنسبه لو برودوي كيو كنحسبوا لو بري دو فونت كناخذوا لا كونتيتي فوا لو بري دو فونت كنلقاو 286000. الوغ هاد لي زانفورماسيون كنلقاوهم في لو ديبي. دونك غادي نرجعوا هادو لي فونت كناخذوا بالنسبه لبي 1500 نضربوا في 165. بالنسبه لكيو كناخذوا 1300 لا كونتيتي فوندو فوا لو بري دو فونت 1300 في 220. وبقى لينا لو كو دو ريفيان. لو كو دو ريفيان هو اخر حاجه درنا بالنسبه لو برودوي كيو. ديجا حسبنا لو كو دو ريفيان لقينا 1300 في لا كونتيتي راه كتبتها هنا 208.8. دونك هنا فيرغول و 271440. دونك لو ريزولتا اناليتيك شحال بغينا نبيعو في لا كونتيتي ديال لي برودوي كيو هي 1300 ولو مونطون غادي نديرو 286000 ناقص 271440. ديما ردوا البال في هذا لو ريزولتا اناليتيك شحال واحد كيتلف وكيدير بري دو فونت بلس كو دو ريفيان، لان في لي زوطر زيليمون كنديرو بلس ولكن سوف لو ريزولتا اناليتيك هو فاش كنديرو ناقص. دونك بالنسبه للونتربريز لو برودوي بي il y a une perte de 900 et pour le produit Q il y a un bénéfice de 14560.